السلام عليكم، مرحبا خوتنا في محلات محمد شامل. اليوم رانا وفرنا لكم اللوازم الأضحية بأكملها. زيت راها دخلتنا ثاني مرة هذه باش ما ننساوش خاوتنا، وال quantité راهي كاينة. زيد المخاضة نتاع اللبن راهي دخلت اللي وصلنا لها نتاع 5 رواتل وانت 7 رواتل. عم وليد راها دخل ثاني بأكمله. خاوتنا ما ننساوش ثاني المنظمات راهم دخلوا، ها عندك كاين ال gris وكاين في ال noir وكاين في ال rose، راهم دخلوا هادو. les thermos هذا ثاني كذلك راهم دخلوا. porte-gâteau اخر طراز، هذا موديل جديد راه دخل. كاين les thermos ثاني دوك راهم عاودوا ولاو نتاع لاتاي، porte-serviettes. الكاس هذا ان شاء الله يبارك فيه ال doré، القاعدة تاعو معوقة. زيد نتاع الشجرة كذلك صغير وكبير راهو دخل. زيد هذا كاس نتاع المغارف شحال 25,000 خيي وروح دي من الحانوت، ان شاء الله يبارك. شحال هذه 28,000، شو كيدير الله يبارك. زوج بطات السني كذلك ثاني راه دخل. وندير لكم طلع المحل. الورود من هي ما ننساهمش خاوتنا. الشجرة شو ورود الله يبارك. زومي كابتي وتعالى إلى محلة محمد شامي. السني بالقاعدة تاعو بالبريق بالكيسان ما شاء الله. كون ال service من نهارك. ومرحبا خاوتنا، ورانا فاتحين كل يوم ما عدا الجمعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.